الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيثم هذه السما هذه مضافة مرة تجم خومي جن سترامي عزا الساني تيزي السوق قرية أركمان وما مشكل خزام تبارك الله. السوق نهارا قيعما سيمانة يقيمني رعيد ويا مثلا ودفن دغا السوق وعاد قد سقسان ماذا شوحورين 100,000 150,000 200,000 من زير هذا هو تجيبو سترانت غايجن عادي سترانت غايجن الوزير للفلاحة انت يسر من غنغضي المغرب ويناسن ما لا تروح مغا السوق قتاف ما حوري بدات زي 20 100 فهو ما تبقاش جديدة بعدا بلي حشاني زريخ شرخو عندي الدوق وزفت الشداس 500 ياك 530 شي السود غاسر 530 وكذا. إن غايت مثلا غوم زوارو تاع حوري قد زنزق 600,000 تو ما تيوسدي نساق شخشناوي ثلاثة 530,000 فرانك يكشى الثمن اي الناس لا والو الله رسنين وازري غمو السوق قرية أركمان يعمى من نهار اللهم بارك والبركة هي غيزي غنبدا ان شاء الله الثمن نص 500,000 ريسيس الطبيب النص جملة 5000 درهم. كشينا الشانيخ مشينا 550 ديال التفريز. كشينا سيت مثلا 550,000 سي الجنة مونتي الزعاد شوية كتا مير حاج كي داير بخير صحة كساب كي دايرة بعدا خويا صحة مزيان. واش كاين شي حولي هنا ديال 1000 درهم؟ اه يا بو ما كاينش، كاين من 6000 5000 5500. ايوا سعادة الوزير الفلاحة قال لك اسيدي موجود من 1000 درهم. ما كاينش 1000 درهم كاع. انت ما شتيش جميع الاسواق. لا ما كاينش، احنا شحال 1000 درهم؟ انهم يتمطرق 600,000. درهم بالتدريج. انهم يتمطرق 600,000. 510 جملة. انهم كشي ناس 510,000 الجمل. الجمل. 600,000 يتمطرق 6 فريت موسي الجم. اقشر 600,000 يتمطرق الى سوشي. يعطيك 605 505 500 لا. 500 يعني شحال تواريدش الثمن الصباح؟ 515. شحال 515 اذا ستي شديتها ومات. شري 510. واه. جملة. 5000 10000. قال لك غنزيدك 100 درهم 515,000 واش غتبيع؟ 120 اللي غادي يعطيك. 520,000. شي واحد. لا ما نسلكوش، لا. 520 مثلا اذا سيك شا ان سلاح. ماسك الوزير. ماسك خوني الوزير مثلا خوني المشكل 520 مثلا اذا سيك شا مشى الناس لا وغادي السوق شي الثمن 520,000 حوالي 520,000 اذا سيك شا كاين 600,000 مثلا عاد 600,000 عاد. 60 كيلو زيت وما انهم مثلا تبارك الله زيك سكسو. ها ماشي تسدي 6000 درهم، ماشي تسدي 6000 درهم. لا ولا ثلاثة ولا خير باش ما نتساسخ السكوة اروح. تغزايا حورينا ش السلام انا احسن 520 استو. إنا 600,000 اخر الثمن. 520 استو. 600 اخر ثمن هوندا تخداس. لا فاتر ابنا هوندا. وهذه والو جارو مع عزيزي زنزاز زنزاز. 600 هوندا تخداس. الناس هوندا مثلا غتخدس غنيت 600,000 6000 درهم. الناس هذه راح يقبالني غاز نزايفها. جبت 8. مش حال غاس ندير العمر عزيزي غاينا. عام كاين سنين الحليب ها. غاس نعام سنين الحليب كيغ صغير. ما 8. يلا يا مثلا يلا خماري قرش. 525 هذا الزنزان. يا قش يعني ياس 5000. الزنزان. عاون مثلا مثلا غادي يصغى حوري يلا يوا عاون مثلا يصغى حوري يكشس 525,000 تيقارا 600. ايوا 525,000 واه. لا وش تسمرنا ما شاء الله ما شاء الله 60 كيلو وما هذا صار واحد الكباب. والله اروح كوادي هي شوية المروت وين 600 ديس المروت 60 كيلو 55 50. ما تكسير ما شنو. شحال خصك شي الخوش اخر الثمن؟ 25. 525,000 ديال البركة ياك. انت مازال عادي رزق دي 600,000 ياك. مازال عادي قراصيات مثلا 6000 درهم. سليك شا عام نشل السيارة صاحبي عام. واش تسلك شا الثمن عزيزي غير 525,000. سلك واخا دي الجملة كاع. ايوا اخويا اشك عزيزي السنن انت السنن السرعة تنس انت السنين مثلا من غازده انهم 600 وغادي يتسلك شا 600,000 ثمنا كارو تيتا ديال البركة هي 6000 درهم واخا كشاس 525,000 الناس لا. قرية اركمان 300 360. 360 بالصحة والراحة والله يتقبل عليك. لي سماعات صوفي شوحورين 20 100 الحاج خينا شحوري 20 100 موجود ديال سوا والو الحاج التلفازة ياك. ولينا 40 100 50 100 عادي تغيبانوني. والله الا يهضر الجد يظهر حورينا 40 50 100 عاد يظهر 20 100 بارك مثلا قلت انت غيا يثما السيد انت دقوم الخو عاد غا السوق شغاس نديا حوري بالذات زيا 450 ار 550 الف فراك هنا مثلا احوري ام الزيان ضيق 450 تقعد ار 550 تبارك الله. مازال عاد مثلا واصل وشي نشا كاين عاد السادة ديال الله اللي اختلف ديال الله عاد السوق ومازال عاد واصل وشي نشا مجدوم اللي اختلف زيا 450 ار 550 مازال عاد تبان ديال مثلا الثمن عاد يتجرو من غوار تيت سيمانه يقيم يرعيف الثمن مثلا حوري مازال عاد ديال الساعة وادي وذي خوش المرات عاود قد الثمن تيريا مغا الصباح او 20 يهكا شوية من وني 540 واه. 540. تبارك الله 540. خياش كيف صغير بالصحة والراحة اسيسي الله يتقبل عليك ان شاء الله. الله يتقبل عليك يا حوري الصباح 540 الف مثلا غزيتي صغير باب الناس اقوم رخو كيف ياش معاك ما شنو في نهار الثمن عزيزي مليح بحال خصي انا في نغنيت اللي مازال عاد شوية عاد ري غير عاد تسمى الثمن تاع يتقعد ويهكيشها انه ما مثلا الثمن تاع يتقعد عاد ماشي غادي هو 540 يزيد يصغر باب النساق وين يزبوا غنم شحال يعني بدا نزيد 450. 450 قاعد نخرج. 450 قاعد تسمش هاقي يعني خديش الطلبة لا مقرنه حولين خنيفره. انا حولي الدعوة. 470 قومي مثلا غينا شي نوما تيخدم وني خص 470 يزهني زنوزه قوم باب النص قوم هيا حورية مثلا 470 يعني مثلا صحابي 90 صحاب دار الكبدان كاين داري السوق شي حورية نصني نوم اثنين واقيني مثلا من الصغر نخو 770 اروح 470 ثيث ما سيث مثلا غنينا يخلص زيتون 470. شحال غادي ندير عمر غينا؟ هو عام سفيان. هو عام ينوم مثلا غاص عام ديال سنين وشكل هو مثلا غادي ثاني ما مش الثمن 470 الف وني نخو عليه صغر الزيتون اثنين الثمن بعد 770 وتخزق عاود ماذا تتشمود انا مون برا يعني غير تدفني مثلا موزي برا وزير غابه الزنزن ديا حواري واقي من شاد وقريره على حالي بنايد باني تاتي غا نسموها فاوا اقليم الناظور موتاس نديت مثلا عاود 4 زيبن سير دريواش اي نيوا تسمى شي نقرص تجاريين غابه مثلا وايد جيشه.